باغيينش. طيحوا السنوسي في ليبيا، طيحوا الملك نتاع تونس، طيحوا الملك نتاع مصر، وبقى لكم الحسن الثاني هنا ما قديتوش عليه. ودابا محمد السادس وغادي يجي الحسن الثالث وغيدير ولده سميتو محمد السابع وهي غادية. يا فيقوا الجزائريين فيقوا، وافقوا الخوت الله يرحم لكم الوالدين فيقوا، وافقوا راه النظام الجزائري راه عبطكم وهبطكم لدرجة انكم كتدافعوا على الباطل. المروك المروك المروك، فطر المروك، نعس المروك، المؤامرة المروك المروك. واشنو دار لكم هذا المروك؟ واش دار لكم هذا المروك؟ السلام عليكم، أزول فلاون. أزول أوراس، ça va؟ مانيك لاباس غورك؟ الحمد لله. الأخ أبرنوس، أنا عندي واحد القضية برك باغي نسألك فيها لعلك أنت كريفي، أنت كريفي كأمازيغي، كي كانوا أجدادك في منطقة ما يسمى اليوم بالمغرب، العلويين والأدارسة وين كانوا؟ لا بلاتي بلاتي، دابا انا هاد الدخلة هادي، انت الموضوع ديالنا هو تمثال ديال الامير عبد القادر. انت سميتك الاوراس الاشم، يعني اوراسي، فما موقفك من ان الامير عبد القادر هو مؤسس الدولة ودولة الجزائر التي تنتمي اليها انت الان، ولا علاقة لك بالامير عبد القادر، ولم يحكمك يوما الامير عبد القادر، ولم تكن يوما داخل الجغرافيا نتاع الامير عبد القادر؟ تفضل. أو نفس السؤال، علاه جاوبتك، علاه سألتك أنا هذا السؤال، أو في نفس الطرح اللي درتيه أنت اليوم تاع الأمير عبد القادر، كي كانوا الريافة أجدادك أنت، جدك الأول في المغرب، ما يسمى بالمغرب اليوم، العلويين والأدارسة وين كانوا؟ الأمير عبد القادر هذا وين كان؟ شوف، العلويين مع الريافة منذ حكم العلويين في الجغرافيا كاملة نتاع المغرب، كان الريفيون يؤدون الضرائب والمكوس للملوك العلويين منذ ما قبل السلطان مولاي اسماعيل، واجدادي كانوا يؤدون الضرائب والمكوس، يعني هذوك العلويين كانوا كيحكموا في المنطقة، وكنا حنا كريفيين كنأديو المكوس والضرائب. قول لي الامير عبد القادر واش كنتوا كتديو له انتم شي ضرائب من اوراس الاشم؟ الامير عبد القادر ما عنده حتى علاقة بالشرق الجزائري بمنطقة الاوراس. وكيفاش سموه هما اذا؟ دابا عن اي جزائر يتحدثون؟ اسمح لي، شوف، نفس الشيء كي كانوا الريافه، كانوا جدادك الامازيغ، لم يكن ما يسمى بالعلويين والادارسه في المغرب، هذو دخلاء المنطقة. لا بلاتي بلاتي بلاتي، شوف، المغرب حكمه مختلف الانواع نتاع السلاطين ونتاع الدول. حكمه الادارسه والعلويون بصفتهم عربا اتوا من المشرق، حكمه المصموديون اللي كينتميو لقبائل، مجموعة قبائل مصموده يحضر فروع الثلاث نتاع الامازيغية في شمال افريقيا كاملة، حكمه الزناتيون ومنهم المرينيون والرطاسيون، حكمه الصنهاجيون ومنهم السعديون والمرابطون. وبالتالي المغرب عنده تجربه غنية، وكل واحد في هذه البلاد خدا حقه من الحكم. حكموا الروافه، حكموا الناس الاطلس، حكموا الناس الصحراء، حكموا الناس ديال سوس، حكموا الناس ديال تافيلالت. يعني المغرب والحمد لله حكمه مختلف الانواع البشرية في هذه البلاد هذه. قول لي الان في الجزائر متى حكم اوراسي الاوراس او الجزائر كاملة؟ شوف، احنا اولا التاريخ نتاعنا من نوميديا، نحن نوميديين اصلنا في الجزائر، نحن نوميديين. مثلا الملك ماسينيسا هو ملك حكم ماسيني، هذو هما الملوك نتاع شمال افريقيا. احنا الاصل تاعنا ماسيل وماسيسيل، الاصل تاعنا من نوميديا، عندنا ملوك، عندنا تاريخ عندنا. وكاين الناس اللي جاو كما قاعد تحكي عليهم انت درك، العلويين الادارسه، هذو انتم عندهم اسم تاع العلويين الادارسه، لكن في الجزائر عندهم اسامي اخرى ماشي علويين وادارسه، فهمتني؟ حنا ولكن انا دابا عندي واحد السؤال، الصحراء الجزائرية ما موقعها من مختلف الحكام الذين حكموا الجزائر قبل الاستعمارين العثماني والفرنسي؟ شوف، هذيك عندنا احنا في الجزائر ولا في المغرب كانت تسمى الاراضي الميتة، اراضي ميته. وكيف كيف اصبحت جزائرية؟ كيف اصبحت جزائرية هكذا بقدره قادر؟ لا ماشي صبحت متى حكمها الجزائري من الجزائر العاصمة؟ متى حكمها الجزائري من الجزائر العاصمة؟ اسمح لي اسمح لي، شوف. لماذا اذا تفرعون لنا كافنا؟ بالصحراء الغربية؟ كتقولوا ما كيحكموش المغاربة والسلاطين ما حكموش الصحراء الغربية. ما شانكم في الصحراء الغربية اذا كانت صحراءكم الجزائرية لم يحكمها يوما واحد ساكن في الجزائر العاصمة؟ شوف، خلينا من الصحراء الغربيه، نبقاو الساعة في الموضوع نتاعك. صافي، الصحراء ديالنا مغربية ياك؟ شوف، الصحراء الغربية شكون صنعها؟ شوف، غادي تقول لي الصحراء مغربيه، غادي نناقش معاك. غتقول لي الصحراء ماشي مغربيه، غنقول لك سير اخويا حتى انت. الصحراء الجزائر لم كتسال فيها حتى وزه، والاوراس ما عنده حتى شي علاقة مع وهران، والجزائر مجموعة ديال القبائل جمعتها فرنسا وعطاتها لكم، قالت لكم هاكو حكموا، عطات البوم ديالي يحكم، صافي. السيد، لا، ماشي بالطريقة هذه. احنا رانا في شمال افريقيا، الدول هذه والحدود هذه صنعها المستعمره. احنا كنا شعب واحد، ريفي، شاوي، قبايلي، سوسي، كنا شعب واحد. احنا ما يسمى اليوم كتقول واحد الكلام خطير دابا، كتقول بان الجزائر الحالية خريطتها صنيعه استعماريه. شوف، فهمني، انت اللي تقول لك، انا ما قلتش هكا، انا قلت لك احنا لا، انت قلت فرنسا درتها. اسمح، ما قلتش فرنسا مازال. شوف، احنا في شمال افريقيا، شوف، ريفي، سوسي، شاوي، مزابي، ترقي، احنا ما يسمى بالامازيغ، كنا شعب واحد. الحدود هذه صنعها المستعمره. المغرب صنعته فرنسا، الجزائر صنعتها فرنسا، تونس صنعتها فرنسا، ليبيا صنعتها ايطاليا، الصحراء الغربية صنعتها اسبانيا. المستعمر الاسباني هو اللي صنع جمهورية الصحراء الغربيه. فهمتني؟ شوف، كي نساعد، كي شوف استقلال نتاع المغرب في 56، تاع الجزائر في 62، تاع تونس لما كذبنيش ربي في 57، تاع ليبيا. الاستقلال تاع الصحراء الغربية كان في 75. ما استقلتش، ما استقلتش، ما نزعتش، ما استقل الصحراء الغربية ولا الصحراء الزعتيه من استقلال ديال. شوف اخي جاكي شان، شوف، انا نعطيك واحد السؤال اخر. قل لي ما الذي قدمه جزائري واحد تجاه الصحراويين ملي كانوا في تحت اماره الاستعمار الاسباني سنة 65؟ قدمت لهم شي دعم؟ حاربتوا معهم الاسبان؟ 65 حنا عندنا سنتين من الاستقلال. كنتوا حاكمين. لا، وانتم هجمتوا على المغرب وغلبتوا المغرب في امكالا، وجبتوا جمال عبد الناصر، وجبتوا صدام حسين، وجبتوا فنزويلا، وجبتوا الزعت، وجبتوا الكوبا، وما قديتوش تعطيو واحد جزائري يمشي يضرب مع الصحراوه ضد الاسبان، حتى واحد فيكم. عندنا سنتين من الاستقلال. لا، نعطيك سؤال اخر دابا. قول لي واش كاين شي صحراوي واحد من هذا البوليزاريو قدم لكم انتم كجزائريين خدمة واحدة في التاريخ نتاعكم؟ يا اخي، احنا رانا استقلينا في 62 وهما استقلوا في 75. كيفاه واحد كان مستعمر يعاونك، يساعدك؟ ما تصلحش. ها حنا كنا مستعمرين وكنا كنساعدوكم. ها المغرب اللي راكم تضربوا فيه، حنا كنا مستعمرين وكنا كنساعدوكم. يا اخي، انت في 56 استقلال، 56 كنت مستعمر، عندك استقلال. حتى كان ريفي ومستعمر، وبامره من محمد بن عبد الكريم الخطابي صيفطوا للجزائر. شوف، هذا كان ريفي ومغربي ومستعمر وجا يضرب معكم القرطاس. جا عندكم شي واحد من هذوك البوليزاريو يعاونكم؟ شوف، 54، 56 المغرب دار الاستقلال تاعو. كيفاش راك مستقل تساعدني؟ normal، راك دولة مستقلة في الامم المتحده، دولة مستقله. لكن لو كان بقات المغرب محتلة ما تقدرش تساعدني. كون مازال تحت الاستعمار الفرنسي ما تقدرش تساعدني. ساعدوكم المغاربة صاحبي، قبل 56 ساعدوكم المغاربه، قبل 56 ساعدوكم المغاربه. كانوا كيعتبروا محمد بن عبد الكريم الخطابي اسس ما يسمى بمكتب تحرير المغرب العربي بين مزدوجتين. هي هذا هو اللي نحكي لك عليه انا. وكانوا فيه مغاربة وجزائريين وتوانسه، كانوا كيضربوا قرطاس واحد في اتجاه واحد. شوف، محمد عبد ما كانوش معاكم هاد البوليزاريو، واخا جاكي شان، الله يرحم والديك. دابا انتم البوليزاريو كديوهم لنيجيريا في الطيارة نتاعكم، البوليزاريو كديوهم لنيجيريا في الطيارة نتاعكم، مع علم لم يقدموا لكم ولو 0.001 من الدعم. وحنا المغاربه واخا يكون غير واحد، واخا يكون غير واحد مات من اجل الجزائر، خصكم تحشموا كنظام جزائري. تاريخي مش مغربي. انا مغربي، انا مغربي، انا مغربي. انت تقول انا مغربي. انا لا انكر ان الريافه ساعدوا الثورة الجزائرية في الثورة وقبل الثوره. ولا ما الذي قدمتموه انتم للريافه؟ بلاتي، ما الذي قدمتموه انتم للريف؟ الاب نتاع خالد نزار قتل في الريفيين سنة 1924 25. جنود جزائريين كانوا مع الفرنسيس وقتلوا في روافه سنة 24 25. المعلومة سمعتها من عندك. ايوا نوريك فيديو بحال ذاك النهار اللي وريت له الفيديو، اعتراف ديال خالد نزار بفمه المليان. شوف، كيقول بان اباه كان مع الجنود الفرنسي مع الجنود الجزائريين الذين هاجموا على المقاومة الريفية وقتلوا في الريفيين. شوف صديقي، المعلومة اللي سمعت عندك، انا قلت لك عبد الكريم الخطابي رمز من رموز المقاومة في شمال افريقيا. وعنده رساله تجاه هذه الحركة اللي قتلوا فيها من الجزائريين، واللي الان راه كيحكموا معاكم، وخالد نزار راه مكرم من طرف السي عبد المجيد الرئيس نتاعكم. شوف صديقي، انا قلت لك عبد الكريم الخطابي والريافه هم رمز من رموز المقاومة في شمال افريقيا. انا كشاوي كامازيغي لا انكر هذا، فهمت؟ شوف، واللي خلق المشاكل في شمال افريقيا هم محمد الخامس ما دار والو من اجل الجزائر. محمد الخامس ممكن نقولوا المساعدة تاعو كانت على شكل مقايضه، نساعدك وتعطيني الارض. اش من ارض؟ فوقاش تكلم على الارض هو؟ قال لك نساعدك. فوقاش تكلم على انت؟ عطاك انت، هو عطاك الارض ديالو فين تدربوا نتوما؟ فين هذيك الجماعة وجده اللي جات من بعد وقربلات وعضت اليد اللي تمدت ليها؟ فين هذوك الجماعة وجده؟ فين تربات؟ فين تعلمت النضال؟ فين تعلمت السلاح؟ فين تعلمت الجهاد؟ فين تعلمت المقاومه؟ فين تعلمت الثوره؟ ماشي في بركان، ماشي في بني انصار، ماشي في الناظور، ماشي في وجده. تحت امره من؟ ماشي تحت امره محمد الخامس، ماشي تحت امره محمد الخامس وبعده الحسن الثاني. كل المشاكل اللي نعيشوها دابا ولاو خايبين، دابا الحسن الثاني خايب، محمد الخامس كيدير المقايضه، يا سبحان الله. والبوليزاريو هما اللي عاونوكم، والبوليزاريو هو اللي عاونوكم، هما اللي وقفوا معاكم، هما اللي وقفوا مع الجزائر. هذا هو الرد ديال الخير. ودابا الرئيس نتاعكم عاطي الطيارة نتاعو، عاطيها لسنطوح بن قنطوح يمشي لنيجيريا. يا فيقوا الجزائريين فيقوا، وافيقوا الخوت، الله يرحم لكم الوالدين، فيقوا وافيقوا. راه النظام الجزائري راه عبطكم وهبطكم لدرجة انكم كتدافعوا على الباطل، تدافعون على الباطل صاحبي. على واش نفيقوا يا سي سعيد؟ على واش نفيقوا؟ وافيقوا صاحبي، راه والله العظيم ذاك النظام الا بهدلكم اخي الاوراس الاشم بهدلكم. لا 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 لا. بالكذب، بصناعة العدو. ما كاينش المروك، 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 فطر المروك، نعس المروك، المؤامره، المروك، المروك. واشنو دار لكم هذا المروك؟ واش دار لكم هذا المروك؟ ليس المروك، العلويين هم يسطحوا ما يقولوش. العلويين رجال، الرجال، الرجال، العلويين رجال. كان من فضل واحد لهم فانهم حافظوا على هذه الدولة وحكموا 300 400 سنه، عندهم تاريخ، عندهم تاريخ. لا لا لا. رغم انهم دازوا في مراحل اللي كانوا فيها ضعافين، كان فيها فلان كان ضعيف، فلان كان ضعيف، كيجي واحد كيتقوى، جا الحسن الاول، من بعد ضعف ولادو، من بعد ناض ولاد، وهي غاديه. هذا مسار نتاع دول، des hauts et des bas، c'est normal، ولكن كاين استمراريه، كاين تقلص وتمدد في الجغرافيا بحكم القوة وموازين القوه. بانت بلاد السيبه هنا، بانت قبيلة متمرده لهيه، c'est normal، هذا هو التاريخ نتاع الامور، ولكن كانت استمراريه. السؤال اللي كيتطرح هو الاستمرارية فينا هي في الجزائر؟ فينا هي الاستمراريه؟ اين تمتد التجربة نتاع الامير عبد القادر في الجغرافيا نتاع الجزائر وفي التاريخ نتاع الجزائر؟ 17 سنة ورديتوه هو المؤسس نتاع الدوله. وهذا الشيء راه يهين الاوراس العشم، يهين الاوراس، يهين القبائل، يهين تيميمون، يهين تامراست، يهين البيض، يهين البجايه. هذا الشيء راه يهين باقي المناطق الجزائرية صاحبي. الاخ، من اهان شمال افريقيا هم العلويين. العلويين التاريخ تاعهم كله خيانه. خويا بن عمي، شوف شوف شوف، المغرب والله الا بخير وعلى خير، والله ما راه مهان، خدام شغلو، عارف نقاط القوة نتاعو. شوف، المهان هو التاريخ نتاع الجزائر، الجغرافيا نتاع الجزائر، الاثنيات نتاع الجزائر، التواجد الجزائري، المنطق الجزائري، التشوكير الجزائري. واللي مهم كاع في هادشي كامل هي سميتو الموارد الطبيعية الجزائرية اللي كتمشي سدى، كتمشي في الهواء، وانتم مقابلين حنا في التيك توك. فلوسكم داها زعطوطه بن عمي، فلوسكم داها زعطوط وانتم مقابليننا في التيك توك. هذا هو للاسف الشديد. وراحوا الفلوس تاع المغرب، وراحوا الفلوس تاع المغاربة والمغرب وراحوا. وحنا بعدا حتى حنا، اسمع اسمع، حنا حتى الا داها شي واحد كيبقى مغربي، حنا حتى الا سرقنا شي وزير كيبقى وزير مغربي. يداو العلويين. داو العلويين. روح شوف، روح شوف les reportages. علاش؟ اسمعني اسمعني. العلويين افقار وما يسمى بالريافه والسواسه. شوف زوز بحار. يا سير سواسه. اسمع اسمع اسمع، ريافه يشريوا الجزائر كامله، عندك تطيح غلط. لا لا لا. والله ريافه وداروا عليها حتى يشريوا الجزائر كامله، انت راك فيو. وسواسه ماشي يشريوا الجزائر، سواسه يشريوا شمال افريقيا كامله. واش عارف اخنوش شحال عنده الفلوس ولا لا؟ واش عارف اخنوش شحال عنده الفلوس ولا ما عارفش؟ اخنوش ما ملك ما والو، هذا مقاول ودير البدع نتاع الفلوس. وانت راك غلط في سواسه بن عمي، وراك غلط في روافه. الريافه جرام العلويين. اما الملك هذا راه ملك اصاحبي، اما الملك هذاك راه ملك، الا عنده قصور راه ملك. سيروا هضروا مع اليزابيث اللي دخلت عنزي عندها تما، كيعتولوا في الطقوس ديال التنصيب وديال الموت ديال اليزابيث. عنزي داخل تما ما هضرتوش. وملي كتجي الطقوس المخزنيه الملكيه في القصور الملكيه كيبان لكم الاستعباد وكذا، الاحترام اللي كيديروه للملك نتاعهم. ما شفتوش الملك نتاع بريطانيا ملي كيديروا داك الطقوس الزعتويه ما هضرتوش عليها، كتقولوا شو لا هذاك بروتوكول ملكي بريطاني، هذاك ولا ملكي بريطاني. وملي كتجي الملكي مغربي نتوما كيغيظكم الحال. ملكي مغربي واه بن عمي عنده طقوس، عنده تاريخ، عنده بروتوكول وقديم، وعنده مخزن، عنده مخزن. اجي قول لي شنو هو النظام اللي كان عندكم انتم؟ شنو النظام الاداري اللي كان عندكم في الجزائر؟ شنو سميتو في الجزائر؟ دابا انتم اللي كتقولوا المخزن، كتسبوا باش كتسبوا المغرب، باش كتسبوا المغرب، الدوله المغربيه باش كتسبوا، كتقولوا نظام المخزن. حنا عندنا نظام. بلاتي، واش كتسميوه نظام المخزن ولا لا؟ نظام المخزن. شحال عنده المخزن في هذه البلاد هذه السعيده؟ النظام نتاع المخزن شحال عنده المخزن كتقاليد حكم؟ المخزن عنده بصح الشعب فقير. انا مخزن. الخزينه تاع المغرب عندها مديونيه. بلاتي بلاتي بلاتي. 140 مليار دولار. الجزائر غني، الشعب الجزائري غني. الشعب الجزائري غني، نعم الشعب الجزائري. شحال الدخل الفردي نتاع الجزائري مقارنه مع الدخل الفردي نتاع الفلسطيني؟ الدخل الفردي. دير جوجل، دير جوجل، دير جوجل، دير الدخل الفردي للمواطن الجزائري مقارنه مع الدخل الفردي للمواطن الفلسطيني اللي محتل من طرف كيان الصوص، كيان المايونيز، اللي هو شوف هو فريته فريته. الفرد الفلسطيني اعتبروه انتم فريته وعليه المايونيز و la sauce، كيشد ال double نتاع الجزائري. يا اخي الشعب المغربي راه الشعب الجزائري. كما كتسمع معدل استهلاك اللحوم، اسمع اسمع، هذه معدل متوسط استهلاك اللحوم عند الفرد الفلسطيني فايت 3 المرات الاستهلاك اللحوم عند المواطن الجزائري. وتجي تقول لي الشعب المغربي فقير، وتقول لي الشعب المغربي فقير. الشعب المغربي فقير يا اخي، واش بيك؟ نحن لا ننكر فقرنا، نحن كنقولوا اننا دوله فيها الفقير وفيها الغني وفيها الخايب وفيها الزوين. انتم اللي بغيتوا تردوا الجزائر كامله زوينه وغزاله. ايوا شوف لي البنيه التحتيه اللي عرتها الفضيانات. شوف لي البنيه التحتيه ديال القرى ولا الجزائريه في تيبازا وباقي الولايات كيفاش عرتها الفيضانات. انتم اللي دوله ضاربه، انتم اللي قوه ضاربه. حنا مغرب عادي، حنا مغرب دوله باقيه كتكابر وغاديه. اسمعني، الفيضانات. فينا الفقراء، فينا ارتفاع الاسعار، عندنا الناس الخايبين، عندنا الظواهر الاجتماعيه، التسول، عندنا الدعاره، عندنا بزاف د الحوايج خايبين في المغرب. انتم كتقولوا ما عندكم والو من هذا الشيء، انتم هكا دايرين. وحنا كلشي كنشوفوا بعينينا، كنشوفوا الدعاره التيك توكيه بمئات الالاف ديال المتحولين جنسيا كنشوفوهم، كنشوف يعني الفضايح كنشوفوها، ولكن ما كنقول الدنيا هانيه، هذه المجتمع هكا داير، وتعايرونا بالفقر. حنايا الفقراء جات معانا. انا قلت لك الشعب فقير والملك غني. العلويين. وشوف الجنرالات نتاعك، اسمع، شوف الجنرالات نتاعك فين دايرين فلوسهم. حنا الملك حتى اللي داهم الملك راه سميتو ملك. شتي نهار الجامعه العربيه ملي كيبغيو يتصوروا هذوك، شكون اللي كيتصور في الصف الاول، الملوك ولا الرؤساء؟ في البروتوكول الدولي في العالم، ملي كتكون شي حاجه في اليابان، من يصطف في الصف الاول، الملوك ام الرؤساء؟ الملوك عاد الرؤساء. كيقولوا شوف كيفاش كيقولوا في البروتوكولات، كيقولوا اصحاب الجلاله عاد اصحاب الفخامه. يعني يا الملك اخي في العالم، سي سعيد، اسمع، الملك سي كما سعيد. كان ديال اليابان، ديال المغرب، ديال اسبانيا، الملك. راه كاين فرق. اما باش يجي واحد عنده بروتكان ويدير الزبال تاع الفلوس ويهربها. Non non non، مش بطريقه. انت راك راح تقارن الملك تاع اليابان بالملك تاع المغرب، راح تقارن الملك تاع اسبانيا بالملك نتاع المغرب، راهو فرق كبير. ملي كيتحطوا، شوف شوف، ملي كيتحطوا في الملتقيات الدولية كيكونوا لا لا. الكتفه الكتفه. شوف. اقسم لك بالله. شوف اليابان، الملك تاع اليابان وين كانت اليابان وين صبحت. شوف الملك تاع اسبانيا وين كانت اسبانيا وين صبحت. لكن الملك نتاع المغرب، ما المغرب سهلت يا ابن عمي. المغرب لو كان ما كنتوش انتوما، والمغرب لو كان ما كنتوش انتوما كنا اكثر من اسبانيا. لا. المغرب لو كان ما كانش القومية العربية والعساكريه اللي باغيين يهرسوا النظام الملكي في المغرب، والله كنا مشينا بعيد بالله. ولكن ابتلينا بالناصريين البعثويين البومديانيين الى جانبنا، باغيين يهرسوا الملكية باش ما كان. علاش؟ حقدا على الملكيه، كرها للملكيه، ما باغيينش. طيحوا السنوسي في ليبيا، طيحوا الملك نتاع تونس، طيحوا الملك نتاع مصر، وبقى لكم الحسن الثاني هنا ما قديتوش عليه. ودابا محمد السادس، وغادي يجي الحسن الثالث وغيدير ولده سميتو محمد السابع وهي غاديه، والحسن الرابع ومحمد وهي غادية في المدى المنظور بعدا اللي غنعيشوا حنا. والله لا تفرطوها خايب عمي. والشعب يزيد يفقر والمشاكل تزيد. والشعب بخير وعلى خير، غادي يناضل، عنده قوى حيه، عنده احزاب، عنده جمعيات حقوقيه، كيحيح كيحتج نهار اللي ما كتعجبوش شي حاجة وما كيقولش راه داروها لنا الجزائريين. ماشي بحالكم انتم، وقتاش ما حصلتوا كتنسبوها في المروك. حنا ما كاينش شي وزير هنا كيقول الجزائر دارتها لنا، انتم كلشي كيقول بان المروك دارتها. اخرها كاع الكيف المعالج اللي كتشدوه نهار الاربع، وملي بان الكوكايين ضربتوا الطم، 322 كيلو تاع الكوكايين. عرفتي شحال ديال الفلوس ابن عمي ولا عرفتي شحال ديال الفلوس؟ تبني تيبازا كامله، تيبازا وتيارت وربي كاع دوك الولايات ديال الشرق والاوراس الاشم تولي هكا. 322 كيلو تاع الغبرة ما هضرتوش عليها، بانت لكم في 4 كيلو نتاع الكيف المعالج كتشدوه من الاربع. سبحانك يا قدير، نهار الخميس خدامين. اطنان تاع المخدرات، ماشي كيلوات، اطنان. يشدوا 500 من الاربع للاربع، ما معنى من الاربع للاربع؟ واش دابا انت واش كتيق هذا الشيء بعدا كتيقوا؟ علاش ما كيخدموش نهار الثلاث؟ علاش؟ دابا غا عطيني هذه الاوراس الاشم، الله يرحم لك الوالدين. واش نهار الثلاث واش هاد الناس المخدرات كيخدموها من الاربع للاربع؟ نهار الخميس اش كيديروا؟ اسمح لي. نهار الخميس كيبيعوا l'alcool ولا كيبيعوا جافيل ولا اش كيديروا؟ الموضوع لا راه غريبة صاحبي، من الاربع كيبيعوا كيف؟ شوف، ما يخليكش تتكلم، الله ما يخليكش. صافي، اسمح لي، تفضل سير. شوف صديقي سعيد، انا قاعد نقول لك انت راك درت موضوع الامير عبد القادر، خليك من موضوع الامير عبد القادر، روح دير العلويين والادارسه اللي كلاو المغرب، كلاو التاريخ. ما كلاو والو، ما كلاو والو. كلاو، شوف. ما كلاو والو. انا كنقول لك الملك ديالنا، شوف شوف، الملك ديال بلادو والبلادو نتاع الملك نتاعها. شوف انتم فلوسكم اللي كيمشيو على بالبطوش. انا كنقول لك الا كان شي وزير شفار في المغرب بعدا مغربي بصحته، نشد معاك غنان، انا زكاره فيك، نقول بصحته مغربي. وكيتك انت اللي بن بطوش اصاحبي، مبرع ومطق، وانت جاي تقابلني انا في التيك توك. المهم انا واش راه نقول اخي، نعطيك النصيحه. وتزيدوا تكملوها وتجملوها وتهزوا لهم في داك الزمر اللي ما بغيتش نقولوا. حالين عليهم اللايفات وكتستضفوهم هنا في التيك توك. مستقبل العلاقات الصحراوية بعد الاستقلال، انفق دحراث دحراث. وضحكوا على ال pobrecitos، ضحكوا على الفقراء فكريا وذهنيا، والبيستاشيين غاديين كيضحكوا. اضحك يضحك عليك انا الدكتور ميارة ولا زيارة ولا خياره، وتبع تما كيضحك عليك ويجمعك تما يدوز بك الوقت. شوف الاخ سعيد، انا واش راح نقول؟ واش عندك تما شي قرعه الماء؟ شرب الماء، شرب ابن عمي، شرب، راني شحفتك، شرب كيما شحفتيني. بصحتك بصحتك. وعاش الملك والطقطق وداك الشيء كما قالت ميمي. المهم العلويين راهم كلاو المغرب، راهم كلاو العلويين احسن الناس. اسمع اسمع، اش نقريحه هو اللي داير لكم تما التقشبيشين، والله العظيم. شوفوا الجنرالات راه ماشي غير كلاوكم، الجنرالات راه سفوكم. Club des Pins، سير Club des Pins، سير ضرب دورا ال Club des Pins ضرب. اما الملك راه ملك ابن عمي. اسمع، شنقريحه هذا رقيص. واه اركاز، ما تقدرش تقول ماشي اركاز، تقدر تقول ماشي اركاز. هذا اركاز، هذا والله. اركاز. ما تقدرش تقولها. يسمح لي، شنقريحه هذا اركاز، يقلنا جنة يقلنا مورث. واش شنقريحه صاحبي؟ واسمح لي بالله، شنقريحه كيتكلم لهم على التمثال ديال الامير عبد القادر وهما كيكتبوش، كيكتبوا تما. انا ما فهمتش، اشرح لي هذيك اخي الاولى، الله يرحم لك الوالدين، جابك الله، جابك الله، تشرح لي انا هذه. شنقريحه داير الكلمة ديالو حداه العسكر تما، ذاك العسكر en face، هو كيتكلم لهم على الامير عبد القادر، هما كيكتبوا. شنو كيكتبوا تما؟ قول لي شنو كيكتبوا الله يرحم لك الوالدين. واش يكتبوا؟ يكتبوا على رجل قاوم من المقاومين تاع الجزائر، رجل مقاوم، قاوم الاستعمار الفرنسي لاخر نفس. كيفاش؟ ما فهمتش، واش كيكتبوا الدرس ولا شنو داكشي اللي كيكتبوا تما؟ واش الورقة نتاع الدواء ولا غيدير لهم الامتحان في داك الشيء، من بعد غادي يعرضوا عليه ويجاوب؟ لا شنو كيكتبوا تما؟ شنو كيكتبوا؟ انا ما بغاش تفهم لي هذه يا صاحبي والله، كنسولك بصدق والله ما فهمت. خايله شوف الا كتعرفوا، خايله سولوا ولا سول شي عسكري عندكم انتم. شوف خليك نلقى كاش عسكري نسولوني نقول لك. صافي ورجع مرحبا مرة اخرى. صافي والله الا كنسولك بصدق، بغيت نعرف زعما شنو كيكتبوا تما ملي كيكون شنقريحه كيكتب كيهضر. اذا اخي الاول سي هشام، شكرا على حضورك، تحياتي وتقديري لك كشخص. عفوا. شوف كشخص تقبل تقديري واحترامي، وكفكر تقبل طمزي وقصفاتي، وشكرا اخويا والله يحفظك والله يكبر بك. السلام عليكم. الله يحفظك، تصبح على خير خويا، الله يحفظك العز. في الامان، في الامان. الاوراس الاشم، الاوراس ناس ملاح، ايوا كيدافعوا بمنطق الانتماء ديالهم، فهمتي؟ لان هما عندهم المؤسسة العسكرية مقدسة، وكيلومك انت على ملك عنده ما عرف شحال من سنة مع باه، مع جد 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 باه، داكشي التقاليد الموروثة نتاع ديك الملكية كيلومك عليها، وهو المؤسسة العسكرية عنده في الطب، مع العلم ان المؤسسة العسكرية اصلا عندها من 62، وكيلومك انت العلويين عندهم 350 سنة، علاش تدافع عليهم وعلاش تبغيهم وعلاش؟ وفهم انت ال logique. هو ولكن انا خصني نسول علاش، شنو كيكتبوا تما، ما الذي يكتبونه؟ والله العظيم. شنو كيكتبوا تما، شنو كيكتبوا تما؟